السلام عليكم خاوتي. Bon، نعرفكم بنفسي، انا قندوز مراد اللي تبحرت له بنته. يا خاوتي واش راح نقول لكم، بنتي تبحرت البارح le 19 عزوج، كانت رايحة دير les cours، finalement ما راحتش دير les cours و هربت، ما على باليش انايا، خافت puisque ما جابتش معدل مليح. وبنتي ما راحتش هكذا من راسها، puisque درنا l'enquête، انا نسويفيو، ما راحتش هكذا، c'est un plan دار، هذا كان مبرمج من الاول، يعني كانوا يدرسوا كيفاه يدوا الطفلة وخدموا لها فيلم شباب، فيلم شباب. وهذو راهم يعني باش تكونوا في يعني على حسب l'enquête واش عرفت واش كاين، يعني كاين بنات اللي كانوا يقراو معاها ولا يقراو اللي يتلاقاو في الساحة، كاين واحد البنات شوية يعني خارجين طريق. Bon، ربي يهديكم على كل حال، مازال يعني رانا نسويفيو. Bon، باش ندخل صلب الموضوع، اللي ديتوها ولا ديتها يا خاوتي رجعوا لي بنتي. يماها والله العظيم غير قلبها محروق، والله العظيم، وراهي مريضة مسكينة، عندها 4 سنين وانا نداوي، وليت ما تخش للدار، ما قدرش ندخل للدار، ما قدرش نشوف مرتي هكذاك. راني يوميا نجيب الفجر نطلع للدار نقول نلقاهم راقدين، نتك هذيك الساعة نعاود نخرج نحوس على بنتي. يا خويا ولا يا اختي رجعوا لي بنتي، حطوها وروحوا، اقسم بالله العظيم ما نسقسيها ما نحوس، المهم بنتي ترجع لي وروحوا، راكم سامحين دنيا والاخرة. ولا رجعتوا لي بنتي نزيد ندير فيديو ونشكركم ونقول لكم يعطيكم الصحة، parce que مشيتوا رجال معايا، وربي يحب الرجال ويحب نساء الفحلات، والفاهم يفهم. وصدقوني يا خاوتي اخرتها قبر. ان شاء الله ال message يكون reçu، يعني يكون لحقكم ال message. ويا بنتي، يا بنتي انا ما يا بنتي انا ننظر، انا ما تنظريش انتي، وش بيك؟ توحشتك. السلام عليكم.